السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته وسلم تسليما مزيدا إلى يوم الدين. أيها الأحبة في الله، حياكم الله في ليلة مباركة من ليالي هذه الخيمة السياحية الدعوية الثانية، وإننا لندعو الله عز وجل أن يكتب لنا التوفيق والسداد فيما نقول ونسمع. وباسمكم أيها الإخوة نرحب بفضيلة الشيخ خالد الصقعبي، أحد منسوبي التعليم في منطقة القصيم، والذي كان يشرف سابقا على مشروع التوفيق الخيري ومركز استشارات، ويشرف كذلك على دار خديجة لتحفيظ القرآن الكريم. سوف يحدثنا الشيخ في هذه الساعة حول عنوان محاضرته الذي هو رسائل أسرية. وإن مما يجدر التنويه إليه في هذا المقام أن نذكر أن شيخنا وفقه الله وزاده من فضله قد نفع الله عز وجل به نفعا كثيرا، لا سيما في قضايا الأسرة والمرأة، وله في ذلك نتاج كثير على مستوى الأشرطة المسموعة، وكذلك على مستوى البرامج التلفزيونية في بعض القنوات الفضائية، وعلى مستوى الرسائل المكتوبة. وفي هذا المقام لعلي أشير إلى شيء من تلك الأعمال، وجدير بنا أن نحرص عليها وعلى أمثالها لشدة الحاجة إليها. فمن إصدارات الشيخ في الأشرطة المسموعة المرأة والوجه الآخر، وصانعات المآثر، وكذلك ينابيع الشر، وشريط بعنوان خرجت فخالفت، وآخر بعنوان كيف ينظرون إليك، وكذلك كيف تتخلصين. ثم من أشرطته القيمة أيضا شريط بعنوان صرخة لباس، ولعله يخرج له في الأيام القريبة القادمة إن شاء الله تعالى شريط موجه إلى النساء خاصة، وهو بعنوان البويات. وأما الرسائل المكتوبة فمنها فتياتنا والإعجاب، المرأة الداعية بين الواقع والمأمول، المرأة وطلب العلم، رسائل فقهية، وكذلك مسائل في الحيض والاستحاضة. أسأل الله عز وجل أن يأجره على ما قدم وعلى ما سيقدم. فإلى الشيخ، جزاكم الله خيرا، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإنني ابتداء أشكر بعد شكر الله سبحانه وتعالى
أهل هذه المنطقة المباركة على كريم الدعوة على حسن الوفادة والضيافة، فشكر الله تعالى مسعاهم وسدد على الخير خطاهم، وليس بغريب على أهل هذه المنطقة هذا الكرم وهذا الاحتفاء، فنسأل الله عز وجل أن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم. ثم إنني أشكر الإخوة والأخوات الذين حضروا هذا اللقاء، وأسأل الله تعالى أن يكون لقاء خير وبركة. وهذا اللقاء أيها الأحبة الكرام لا يهلنكم هذه الأوراق، فإنني أتيت بها إنما مجرد قيدت فيها رسائل بعض الأخوات من بناتنا وأخواتنا وزوجاتنا، من أجل أن أقرأ بعض هذه الرسائل التي وصلت إلي من خلال الجوال أو من خلال رسائل مكتوبة. وأما التعليق عليها فسيكون تعليقا حبيا بمشيئة الله تعالى، لن ألتزم فيه سياسة معينة، ولكنني خلصت من خلال هذه الرسائل إلى بعض الوقفات التي يحسن أن نتنبه لها. أيها الأحبة الكرام، أولا يجب أن نعلم علم اليقين أن الحديث في مواضيع الأسرة هو ليس حديثا ينزى أو تزجى به الأوقات أو تقتل به الأوقات، وإنما نجد أن الناظر في الشريعة المباركة يجد أن الشارع اهتم بهذه الأسرة اهتماما عظيما. لو نظرنا إلى قول الحق تبارك وتعالى: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم إلى آخر الآية، نجد أن هذه الآية جاءت بعد آية الصيام مباشرة. قد يعتقد بعض الناس أن هذه الآية إنما سيقت فقط لبيان حل استمتاع الرجل بزوجته في ليالي رمضان. أقول هذه الآية قد تكون أو يكون من حكم هذه الآية ما ذكرناها، لكن لها أسرار ولها حكم أخرى تدل دلالة أكيدة على عناية الشارع في الأسرة. يقول أهل العلم أن القرآن لفت انتباهنا إلى هذا المعنى، لأن الرجل يكون في نهار رمضان وكذلك المرأة صائمين، وفي الليل إما أن يكون في مهنته أو يكون نائما أو يكون في عبادته، وشهر كامل كفيل أن يؤدي ذلك إلى فتور العلاقة الزوجية. فأراد القرآن أن يلفت انتباهنا إلى أنه لا ينبغي أن يشغلنا الصيام والقيام وكذلك العمل الدنيوي عن ارتباط كل من الرجل والمرأة بالآخر، وهذا سر من أسرار هذه الآية المباركة. لعله يأتينا إن شاء الله تعالى من خلال بعض التعليقات على بعض الرسائل التي سأوردها بمشيئة الله تعالى، نجد عناية الشارع بهذه الأسرة عناية عظيمة. أيها الأحبة الكرام، عنوان هذا اللقاء رسائل أسرية. كنا وما زلنا نتحدث عن بعض الظواهر وعن بعض المواقف وعن بعض القضايا، ولدي الآن ما يؤيد مثل هذه القضايا ومثل هذه المشاكل التي تحدث في أسرنا وفي بيوتنا من خلال بعض الرسائل النصيحة التي وصلت إلي. وليعذرني الأخوة إذا قرأت الرسالة أحيانا بكتابة صاحبها أو صاحبتها وإن كانت لغة ركيكة، لكنني أقرأها كما وردت إلي، ثم أقوم إن شاء الله تعالى بالتعليق عليها. وسميت هذا اللقاء برسائل أسرية. أيها الأحبة الكرام، من هذه الرسائل رسالة لإحدى الأخوات تقول فيها: تقول لي بعبارتها، شوف لي حل الله يرضى عليك. تقول: السلام عليكم أخي، أنت استشاري في العلاقات الأسرية. مشكلتي مع زوجي ما وجدت لها حل. طلقني مرة ورجعت له من أجل أولادي الأربعة، وعدني أنه يتغير، وما لاحظت التغير. حياتي معه زي ما هي، مشاكلنا نفسية أكثر من أن تكون مادية. هو الحمد لله مقتدر ماديا وموفر لنا كل شيء، انتبهوا يا أخوان، في حدود المعقول، يعني مستورين والله الحمد، لكن عاطفيا ما بيننا شيء نهائيا كما تقول في رسالتها. وهذا الشيء أحسه أثر على نفسيتي، فأصبحت أكره كل شيء حتى زوجي، لأنه لم يحقق لي أهم شيء وهو إشباعي عاطفيا. تقول: أحسد، لاحظوا يا أخوان، أحسد المرأة حينما أرى أنها تسير بجانب زوجها، بل أحسد المرأة إذا قدمت كما تقول مع السائق ووجدت سيارة رجل بجانب بيته وعلمت أنه مع زوجته،
بينما زوجي يسهر للساعات الطوال في الاستراحة أو في الشقة مع زملائه. محتوى الرسالة أيها الأحبة الكرام، الرسالة طويلة جدا لكنها تدور حول قضية العاطفة، وهذه القضية أيها الأحبة الكرام من القضايا الشائكة ومن القضايا الخطيرة جدا التي قلما نتنبه لها. أنا أدرك أيها الأحبة الكرام، وحتى لا يعترض علي بعض الإخوة، أنه كثير من النساء وكثير من الأخوات ربما أنها تتكلم كثيرا وتتحدث كثيرا، وربما أنها تشتكي كثيرا، وهذا مصداقا لما أخبر به النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. لكن هذه الحقائق وهذه الادعاءات التي ربما يرددها بعض الرجال أو حتى نرددها نحن، لا ينبغي حقيقة أن تعمينا عن الأول أن تصرفنا عن المشكلة الأساسية التي فعلا نحن نعاشرها ونعاصرها في بيوتنا وفي أسرنا ونسمع عنها كثيرا، وهي قضية الإشباع العاطفي. أيها الأحبة الكرام، مشكلتنا إذا أتينا نقاعد المشكلة، وأنا أذكر هنا قاعدة قد تكون صالحة لكل المشاكل التي ستأتي بعد هذا، أنه يا أخوان مع الأسف الشديد دائما الأسر عندنا والبيوت عندنا قضية التعامل بين الرجل والمرأة، وبين الرجل وأولاده، وبين الأولاد مع والدهم، وبين المرأة مع زوجها، والزوج مع زوجته. نجد أننا نتوارث ذلك بالعادة، بمعنى أنه الولد يطبق التعامل مع زوجته من خلال عمل والده أو من خلال تصرف والده مع أمه، والبنت كذلك أيضا تطبق ذلك مع زوجها من خلال تعامل أمها مع زوجها. ولهذا يقول الشنقيطي عليه رحمة الله تعالى: ولما فشى الجهل في العصور المتأخرة، لاحظ أنه نسب ذلك إلى الجهل، قال: أصبحت الحياة الزوجية تسير كيفما يريد كل من الزوجين. لاحظ، يريد كل من الزوجين، لا بحسب الشرع وقواعد الشرع. ولذلك أنا أدرك أيها الأحبة الكرام، وحينما أنظر في مشاكل البيوت أجد أن قضية الخلافات التي تحدث في البيوت ليس لها قضية في دخل في التدين وفي الصلاح، وإنما هي قضايا متوارثة. فتجد أحيانا بعض الرجال الصالحين ربما أساء التعامل مع زوجته، وربما وجدت بعض الأخوات الخيرات المحاضرات الداعيات أحيانا قد تسيء المعاملة مع زوجها لأنها تربت في مثل هذا المحفل مع بالغ الأسف الشديد. ونحن ندرك أيها الأحبة الكرام خطر مثل هذه القضية. ولذلك أنا أعتب أشد العتب على أنه حينما تزف البنت إلى زوجها يشترى لها أغراض أحيانا وأحذية بالآلاف الريالات، ثم بعد ذلك لا نكلف نفسنا أو أنفسنا عناء أن نشتري لها شريطا أو كتيبا يتحدث عن العلاقات الأسرية وكيف تتعامل المرأة مع زوجها. كذلك الرجل أحيانا يدخل الحياة الزوجية وهو عنده خلفية سابقة من خلال تعامل والده كما قلت مع والدته، وبالتالي يطبق هذه الطريقة بغض النظر عن صحتها من عدم الصحة. ولهذا هذه القضية، قضية العاطفة، حقيقة أيها الأحبة الكرام هي من القضايا الشائكة التي نحتاجها كثيرا. أنا أذكر يا أخوان على سبيل الطرفة حتى يعني ندرك يا أخوان أننا فقراء في هذا المجال. أحد الإخوة أقام دورة تدريبية عنوانها العلاقة الزوجية، وفي نهاية اللقاء اشترط أيها الأحبة الكرام على أنه كل واحد من الإخوان وكل واحد من الحاضرين لا بد أن يرسل رسالة طيبة عاطفية لزوجته. بعضهم طبعا لم يتعود على مثل هذا الأمر فتركها، فاشترط المدرب على أن الشهادة تمنح بناء على هذه الرسالة. فالإخوة اتكلوا على الله وأرسلوا الرسائل. بعد 3 دقائق أو دقيقتين بدأت الرسائل ترجع مرة ثانية. يا أخوان إحداهن كما يقول المدرب، إحداهن تقول أرسل لزوجها رسالة تقول: سأحيا ما بقيت من عمري وأنا أتذوق طعم هذه الرسالة. يعني يا أخوان شوفوا ولا لا الجفاف العاطفي يا أخوان. الغريب أن إحداهن أرسلت رسالة إلى زوجها تقول: فلان بشر عسى جوالك ما هو مسروق. يعني ما تعودت أنه يرسل لها، فظنت أن جواله مسروق وأن من قام بسرقته هو الذي أرسل إليها. وهذا يا أخوان أنا مر على شيء من كثير من ذلك، لأنه كثير من الخلافات الزوجية تحتاج إلى كلمة طيبة. أليس النبي عليه الصلاة والسلام يا أخوان يقول: كلمة الطيبة صدقة، الكلمة الطيبة صدقة. وسأذكر بعد قليل إن شاء الله تعالى طرفا، وأقول طرفا من سيرة النبي عليه الصلاة والسلام في تعامله مع زوجاته، من أجل أن ندرك أيها الأحبة الكرام على أن مثل هذا الأمر إنما هو من أعظم المطالب عند المرأة،
وأن النبي عليه الصلاة والسلام فهم هذا المطلب فأصبح يتعامل مع المرأة من خلال هذا المطلب. أنا أذكر أن إحدى الأخوات يعني ذكرت أن هناك مشكلة مع زوجها، فطلبت منها أن ترسل له رسالة عاطفية، قالت إنني جربت هذا. تقول وأرسل لي رسالة: عزيزي العميل لقد بلغت حدك الائتمانية. يعني يا إخوان يعني هل هذا فعلا يعني أسلوب يعني تعامل يعني يتعامل به الرجل مع زوجته؟ والله يا إخوان أنه مر عليه بعض الحالات، وأنا أدرك أنه بعض الإخوة أحيانا يقول والله يا فلان أنا ما أدرك هذا، وبعض الناس أحيانا قد يرده إلى العيب وأنه ما تعودت على هذا، وأنه عيب أن المرأة تطلب مثل هذا الشيء، بينما نجده يتساهل في أمور شرعية أحيانا محرمة ويتساهل مع زوجته، وقد تكون هذه المسائل من كبائر الذنوب يسمح لزوجته، لكن إذا جاء الجانب المشروع قال أنا والله ما تعودت على هذا وهذا عيب وهذا نحن ما تربينا على هذا، ويعتقد أنه ما تطلب مثل هذه الأمور إلا المرأة قليلة الأدب. كما تقول لي إحدى الأخوات بأن زوجها قد قدم من السفر، تقول بأنني قمت بسلم عليها الأولاد فقمت ومددت يدي للسلام عليه. تقول والله يا فلان له 20 يوم خرج من البيت غضبان، لماذا أمد يدي للسلام عليه أمام الأولاد؟ ويعتبر هذا عيب. الغريب يا أخوان لما سألتها وجدت أنه تقول أنه يسمح لي أني أركب مع السائق لوحدي، وقد أعطاني إذنا مطلقا أخرج إلى أي مكان شئت ولا يسألني عن ذلك، ويرى علي تقول هي ويرى علي من الألبسة المحرمة، ومع ذلك لا يحرك لذلك ساكنة. ولما أنني فعلت أمرا مشروعا غضب وتصرف هذا التصرف الطائش. أيها الأحبة الكرام، لو أننا نظرنا إلى سيرة النبي عليه الصلاة والسلام بأبيه وأمي والمعلم الأول، يعني أنا مر علي أخوان حالات في بعض الزوجات تقول إن قلت للزوج قال أنا ما أحسن هذا، بينما هي تكتشف بطريقة أو بأخرى على أنه يستطيع أنه يتعامل بخلال هذه الرسائل لكن مع من؟ مع عشيقته ومع صديقته. كما تقول لي إحدى الأخوات والله تقول لي زوجة أحد اللاعبين تقول بأنني كنت أقول يا فلان اتق الله، يعني أنا بحاجة إلى مثل هذا الكلام. يقول لا، بينما يأتي بكتاب، تقول أتى بكتاب في عبارات عاطفية ثم بعد ذلك يرد على المعجبات من خلال بعض هذه الرسائل، بينما تقول إذا طالبته أنا بشيء من ذلك قال لي بأنه تعلل بأنني لا أحسن ذلك. يا أخوان هذه قضية خطيرة جدا. ولهذا يا أخوان إذا قلنا وأنا ترى ما أقول هلك الناس، فمن قال هلك الناس وهو لكم، يتساءل بعض الناس يا أخوان ما هو السر في جعل يعني قضية الآن الانحرافات الأخلاقية ما أصبحت مقتصرة على بعض الفتيات أبدا، حتى بعض المتزوجات. وأنا ما أتخون الناس وأقول أن من الغيرة غيرة يبغضها الله تعالى، وهي الغيرة في غير مريبة. لكن يا أخوان يجب أن نكون صراحة مع أنفسنا، ما الذي يجعل هذه المرأة قد تلجأ إلى طرق محرمة بينما هي متزوجة؟ لماذا؟ لأنها تعاني من مثل هذا الجانب، تعاني من الجفاف العاطفي. وأنا ما أنادي يا أخوان أنه تتحول البيوت إلى مسألة عواطف، إلى عواطف كاذبة وكلمات حب وكلمات غرام كالتي نشاهدها في المسلسلات. لا يا أخوان، لكن لا شك أنه هذا مطلب، يعني التعبير عن الحب للمرأة عبارة عن هدية، عبارة عن رسالة جوال يا أخي ما تكلفك ولا ربع ريال ولا نصف ريال. النبي عليه الصلاة والسلام فهم أن هذه فطرة المرأة. أليست عائشة رضي الله تعالى عنها يعني النبي صلى الله عليه وسلم الآن من يتعلل بأنه عنده مشاغل وما هو فاضي لمثل هذه الترهات ومثل هذه الأمور؟ أليس النبي عليه الصلاة والسلام كان موكل بتربية الأمة والتعليم والجهاد واستقبال الوفود؟ يعني كان عنده شغل عليه الصلاة والسلام يعده إلى قيام الساعة. حنا الواحد شغله يا أخوان ينتهي بموته، لكن النبي عليه الصلاة والسلام كان عنده شغل وعمل يمتد إلى قيام الساعة، وهو بيان هذا الدين عليه الصلاة والسلام. مع ذلك تتكئ عائشة الجارية رضي الله تعالى عنها وأرضاها على كتف النبي عليه الصلاة والسلام وتنظر إلى لاعب الحبشة، فكانت تلتفت إلى النبي عليه الصلاة والسلام وكان يلتفت إليها فيقول أفرغت يا عائشة؟ فتقول لا بعد. أفرغت يا عائشة؟ فتقول لا بعد. ليس هذا هو المهم، وإنما المهم ما كانت تقول عائشة رضي الله تعالى عنها بعد ذلك، كانت تقول والله ما كان لي من حاجة بالنظر إلى لاعب الحبشة. طيب إذا لماذا حبست النبي عليه الصلاة والسلام؟ لماذا كان النبي عليه الصلاة والسلام يلتفت إليك ويقول أفرغت يا عائشة فتقولين لا بعد؟ قالت إنما أردت أن أنظر إلى مكانتي عند النبي عليه الصلاة والسلام. أردت أن أنظر إلى مكانتي عند النبي عليه الصلاة والسلام. شوف أحيانا المرأة قد تطلب بعض المطالب أحيانا هي ما تريد هذا المطلب، لكن تقيس محبتك لها، تقيس محبتك لها. يا أخوان مع الأسف ما أدري عاد عندك في المنطقة الجنوبية ولا، عندنا في بعض مناطق نجد الآن إذا أردت أن تعير الرجل قلت ترى فلان يحب زوجته، هذه الآن يعتبرها مسبة.
وهذه مصيبة يا أخوان. بينما الصحابة رضوان الله تعالى أدركوا أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يحب عائشة. في صحيح مسلم والحديث طويل، لكن كما كان عمر رضي الله تعالى عنه يقول: كنا معاشر الرجال نغلب النساء يعني في مكة، يعني المرأة ما كان لها كلمة عندنا يقول. فلما انتقلت نساؤنا إلى المدينة واحتككنا بنساء المدينة أصبحنا يغلبننا، يعني أصبحت الواحدة ترد علينا، وهذا ما كان معتاد. قال: وإن زوجتي عاتكة بنت زيد راجعتني في الكلام، يعني ردت عليه بعض الكلام. قال: فأنكرت ذلك عليه لأنه ما تعود ذلك منها. قالت: إيه يا ابن الخطاب، وإن ابنتك حفصة لا تراجع النبي عليه الصلاة والسلام. يعني تقول حفصة الآن هي تراجع منه أكرم منك، فلماذا أنا لا أراجعك؟ لماذا لا أناقشك؟ فانطلق عمر رضي الله تعالى عنه إلى حفصة رضي الله تعالى عنها وقال: يا بني، أصحيح أنك تراجع النبي عليه الصلاة والسلام؟ فقالت: نعم. قال: وهل غرك صنيع عائشة، يعني تفعلين مثل فعل عائشة؟ قالت: نعم. قال: لا تفعلي، فإنها أجمل منك وأحب إلى النبي عليه الصلاة والسلام منك. ولهذا كان النبي عليه الصلاة والسلام يعلن محبته لنسائه ولا يبالي في ذلك. أيها الأحبة الكرام، علماء التربية يا أخوان يقولون أن المرأة، اعذروني يا أخوان، يعني هي قد تكون يعني قواعد تربوية قد نوافق عليها وقد لا نوافق. يقول: المرأة يحتاج إلى أن يلمسها الرجل في اليوم أكثر من 40 مرة، يعني مسحة على الكتف على الرأس تطيب خاطرها. ولذلك لاحظوا يا أخوان، من أسباب اضطراب الدورة الشهرية عند النساء والدماء الموجودة عند النساء الآن، وجدت أن هناك من خلال بحث أن هناك علاقة طردية بين الحالة النفسية في البيت وبين قضية اضطراب الدورة عند المرأة. ولهذا كان النبي عليه الصلاة والسلام يا أخوان ليس يحث على الحب، وإنما كان يسعى إلى نشر ثقافة الحب عليه الصلاة والسلام. أليس الرجل يأتيه ويقول: يا رسول الله إني أحب فلانا في الله عز وجل؟ فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: هل أخبرته بذلك؟ قال: لا. قال: اذهب فأخبره أنك تحبه. ولهذا إذا أحببت شخصا في الله عز وجل من السنة أن تقول له: يا فلان إني أحبك في الله تعالى. انظر يا أخي إلى قول النبي عليه الصلاة والسلام: حتى ما يضعه الرجل في زوجته يكون له بها أجر، يعني اللقمة. ابن حجر عليه رحمة الله تعالى يقول: يحمل هذا على أمرين. الأمر الأول إما أن يحمل على عمل الرجل وتكسب الرجل ثم النفقة على أهل بيته، هذا المعنى الأول. المعنى الثاني محمول على أن الرجل يحمل اللقمة ثم يضعه في فم زوجته. يقول ابن حجر عليه رحمة الله تعالى: الغالب أن الرجل لا يفعل ذلك إلا على سبيل المداعبة، ومع ذلك يؤجر إذا قصد من ذلك إدخال السرور على زوجته وعلى أهل بيته، يؤجر على ذلك. انظره عليه الصلاة والسلام في سباق مع عائشة، هل هو كان فارغ أو إنسان فاضي أو ما عنده شغل أو يرى أن هذا يعني من سقط المتاع أو ينبغي أن يترفع الإنسان عن مثل هذه الأمور؟ لا. ابن عمر رضي الله تعالى يقول: ينبغي للرجل إذا دخل بيته أن يكون كالطفل، يعني يتبسط مع أهل بيته، وإذا خرج يكون رجلا. لكن عندنا يا أخوان اسمحوا لي بعض الرجال القضية عنده معكوسة، تجده ينبسط مع زملائه ومع أصحابه ومع أقرانه، لكن إذا دخل بيته وجدته أسدا صهورا، ما أحد يتكلم. والله يا أخوان أنه فعلا هذا هو جاري. كيف يا أخوان يستطيع أن يربي زوجته؟ كيف يستطيع أن يربي أبنائه؟ يا أخوان علماء التربية ماذا يقولون؟ يقولون بأن فعل رجل ل1000 رجل أبلغ من قول 1000 رجل لرجل، يعني فعل الرجل الواحد يؤثر في 1000 رجل أبلغ من تأثير 1000 واحد يتحدثون مع واحد. ولهذا قضية التعامل اللي يتعامل به الرجل مع زوجته هي رسالة حقيقة للأبناء على أن للمرأة تقديرا، وعلى أن والدتكم عندي لها مكانة. ما الذي جعل بعض الأولاد وبعض البنات يتمرد على الأمهات أحيانا، وربما كما ذكر لأحد خطباء الجوامع يقول: أرسلت لي امرأة رسالة بأن ولدها قد ضربها في صباح هذا اليوم. ما الذي جعل بعض الأولاد وبعض البنات يتجرؤون على الأمهات ويمدون ويقومون بضربهن؟ إلا لأنه يحاكي فعل والده. وإلا لو كانت محل التقدير والاحترام من قبل الوالد لما تجرأ الأبناء والبنات على أن يمد الواحد منهم يده على أمه، فضلا عن أن يقوم بسبها أو لعنها أو شتمها. أيها الأحبة الكرام، قضية العاطفة يا أخوان نحتاجها في البيوت، والله نحتاجها، والله ثم والله نحتاجها. والله الذي لا إله إلا هو أنني أعتقد بل وأؤمن وأذين الله سبحانه وتعالى بأن المشكلة الأساسية والقدر المشترك في كثير من المشاكل هي الحرمان العاطفي الموجود في البيوت. والله يا أخوان الله قضية مال،
وأدركت أنا فتيات من علية القوم آباؤهن من علية القوم بين وبينهن اتصال، والله ما وجدت منه الواحدة السعادة والراحة. والله أدركت بعض النساء أنها خرجت من قصور، لا أقول من بيت، وإنما خرجت من قصر لأنها فقدت هذا المعنى. ونفس الكلام أوجهه للمرأة أن تتقي الله عز وجل في زوجها حتى ما يغضب علينا الرجال، لأن بعض النساء مع بالغ الأسف الشديد، ولا شك أن قضية التجمل هي جزء رسالة عاطفية للرجل على أنك في محل التقدير والاحترام، لكن يوم أن يقوم الرجل بشراء مواد التجميل بمئات الآلاف بآلاف الريالات ثم بعد ذلك يكون التجمل للغير، هذه مصيبة. ولهذا يحضرني أحد الإخوة يقول والله يا فلان ما سبق أنني شاهدت زوجتي متجملة إلا إذا أرادت أن تخرج إلى مناسبة، وإنني تحيلت عليها في يوم من الأيام وقلت يا فلانة بأننا يعني لدينا مناسبة فتجهزي سأخرج إلى مشوار وأرجع إشارتها. قال فذهبت وأتيت بعشاء من المطعم، فلما أتيت وجدتها متجملة وقد لبست أحسن الثياب. قالت نمشي، قلت وين؟ قالت المناسبة. قلت والله يا فلانة ما في مناسبة، لكنني أردت أني أستمتع بهذا الجمال، لكن أنا سأقوم بإعداد الطعام ونتناوله سويا، يعني دعيني أتهنى بهذا الجمال. قالت طيب. يقول أنا دخلت عد مائدة الطعام وأجد أنها تدخل غرفتها ثم تغسل الأصباغ اللي في وجهها ثم تخلع ثوبها. قال فلما عاتبت وقالت والله يا فلان حر أنا ما أطيق هذا الثوب. قلت سبحان الله، أنت يا فلان الآن ستذهبين المناسبة تبقين 3 ساعات أو 4 ساعات وأنت على هذه الحال، وضقت درعا لما كان مثل هذا التجمل. لماذا أيها الأحبة الكرام؟ نرجع إلى قضية أساسية، لأنه حقيقة ما قعدنا بيوت على أنها تعبد. الله تعالى قال ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. يا أخوان ترى الحياة الزوجية هي مجرد عبادة نتعبد بها لله سبحانه وتعالى، كما أن الصلاة آية والصيام آية والحج آية والزكاة آية والزكاة آية، فكذلك الحياة الزوجية آية. الحياة الزوجية أخوان آية. ولهذا أنا أسوق هذا للمرأة المسلمة، وأنا أوجه النداء للرجل وأقول رب زوجتك يا أخي الكريم على أن تجمل المرأة لزوجها على عبادة تؤجر عليها. والله لو أدركت بعض النساء ذلك لسابقت إلى مثل ذلك. وأنا أذكر إحدى الأخوات يعني ذكر لي زوجها أنها بهذه المثابة أنها لا تتجملها، فطلبت من الاتصال فقلت يا فلانة ألا تتقين الله عز وجل؟ لماذا لا تتجملنا؟ قالت والله ما لي خلق. قلت طيب إذا قلت سأن هذه عبادة. قالت كيف عبادة؟ قلت والله يا أختي أن وقوف المرأة أمام مرآة تتجمل لزوجها بقصد غض بصره عما حرم الله تعالى في حدود ما أباح الله تعالى، والله الذي لا إله إلا هو أن هذا أفضل من نوافل العبادة. قالت كيف؟ قلت أسوق لك حديث النبي عليه الصلاة والسلام والذي يقول فيه ما رزق المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا من امرأة صالحة. طيب ما صفات هذه المرأة الصالحة؟ هل قال النبي صلى الله عليه وسلم متصدقة مصلية صائمة بارة بوالديها واصلة لرحمها منفقة داعية آمرة بالمعروف ناهية عن المنكر؟ كل ذلك غير. وإنما حصر النبي عليه الصلاة والسلام المرأة الصالحة بقوله إذا نظر إليها سرت، يعني ما يرزق الرجل بعد تقوى الله سبحانه وتعالى خيرا من هذه المرأة الصالحة التي إذا رآها الرجل سرت. ومن أين تدخل السرور على زوجته إذا كان تلاقيه بثياب الطبخ والنفخ ولا حظ له من الثياب الجميلة؟ ولهذا تدرك المرأة أنها في عبادة ما دام أنها تتجمل له في حدود ما أباح الله سبحانه وتعالى. أيها الأحبة من قضية العاطفة أدرك أننا لو توقفنا عندها طويلا لا طال بنا المقابل، لكنني أشير إشارات ولدي كثير من الرسائل التي تحمل عدة موضوعات وعدة عناوين. هذه تقول هذه قضية من القضايا. إحدى الأخوات تقول لي في رسالة زوجي تقول إذا ذهبنا إلى أهل زوجي فإن زوجة أخ زوجي تهتم بزوجي كثيرا، وأنا حقيقة أغار منها، وهي تتبسط معه في الحديث وتلين له الكلام ولا تكاد تحتجب منه احتجابا كاملا. هل أتحدث معها أم أسكت على هذا الوضع؟ فإنني أخشى أن يحصل ما لا تحمد عقبه. وهذه أخوان قضية أنها تخضع أحيانا مع الأسف يعني لبعض العادات والتقاليد والأعراف التي ما أنزل الله تعالى بهم سلطان. بل إنني أدركت أن بعض العادات وبعض التقاليد يعتقدون أن المرأة إذا لم تسلم على أخي زوجها وتتبسط معه في الحديث وتجلس معه يعتقدون أن بينهما شيئا محرما.
يعني كأن الذي يذيب هذا الخلاف أليس النبي عليه الصلاة والسلام قال إياكم الدخول على النساء؟ فقال رجل يا رسول الله أرأيت الحمو؟ الحمو قيل من هو؟ قيل هو أخو الزوج وقيل هو قريب الزوج. قال نعم. قال الحمو الموت. موت إيش؟ قيل موت الدين، وقيل موت العرض، وقيل موت الشرف، وموت الأمانة، سمه ما شئت. أنا دخلت يا أخوان في قضية، أحد الإخوة آتى إلي واشتكى أخا له بأنه يتحرش في زوجته، ثم أتاني الثاني وهم 5 إخوة والدهم من التجار، فوجدت أن قطب الرحى في هذه القضية أن كل واحد منهم يتساهل في الدخول على زوجة أخيه في حال غيبته، ويعتقدون مثل ما يقولون هذا من النيانة، وهذا من التبسط، وهذا من إحسان الظن. أليس النبي عليه الصلاة والسلام يقول ما خلا رجل امرأة إلا كان الشيطان ثالثهما؟ أليس النبي عليه الصلاة والسلام الذي قام يشيع صفية وكان في معتكفه، فقام يشيعها عند باب المسجد فرآه رجلان من الأنصار فأسرعا، فقال النبي عليه الصلاة والسلام على رسلكما إنها صفية. قال أو في مثلك يشكي رسول الله؟ قال إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم في العروق. العادة يا أخوان، العادة تكون محكمة في المشروع، كما قال الله تعالى خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. العادة تحكم في بعض القضايا، لكن يوم أن تكون هذه المسألة وهذه القضية على خلاف الشرع فإنه لا اعتبار للعادة. ولهذا بعث النبي عليه الصلاة والسلام في العرب، وكان الذين لا يشربون الخمر يعدون على رؤوس الأصابع، كانت عندهم عادة وأمرا طبيعيا، وكانوا يتعاملون بربا العباس، وكان أمرا شائعا بينهم. ولم يقل النبي عليه الصلاة والسلام بأنهم اعتادوا على ذلك ويتسمحوا في ذلك. صحيح أن النبي عليه الصلاة والسلام في بداية التشريع استخدم أسلوب التدريج حتى لا يفاجئهم بتحريم مثل ذلك الذي اعتادوا عليه، لكنه مع ذلك لم يسكت على ذلك النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وهذه يا أخوان قضية تشتكي منها بعض الأسر أو بعض الأخوات حينما تتزوج رجل من قبيلة أخرى أو من منطقة أخرى، فتفاجأ ببعض العادات التي تصادم الشرع مصادمة كلية، ولا يجد الشرع غضاضة في تحريم مثل ذلك. ولذلك كان من الواجب علينا أن نتنبه لمثل هذه الظواهر، ليس إساءة ظن في الأسر أيها الأحبة الكرام، وليس من باب تفكيك الأسر أو عدم إقامة جسور المحبة بينهما، لكن ولا شك أن مخالفة الشرع لا ينتج عنه إلا كل شر مستطير. هذه إحدى الأخوات كتبت لي في رسالة، بل يعني عدة رسائل، وما زالت الأخت يعني قضيتها لها سنة أو سنة ونصف الآن. تقول في رسالتها أو عدة رسائل لكن أذكرها على عجل. الرسالة الأولى تقول الوالدة كانت بالليل تضربني أنا وأخي الأصغر حتى كانت تمسكه وتحرقه بالماء الساخن، كانت تعذبنا والوالد مع زوجته يعني الثاني ما هو فاضي. في رسالة أخرى تقول سأقول لك شيئا، خرجت مع شاب من الساعة 9 صباحا حتى 9 ليلا. يا إخوان ترى 12 ساعة. أنا سأعرج على هذه النقطة. في رسالة أخرى تقول أنا أعاني من دوران في الرأس واحتمال أن يكون حمل، ماذا أفعل؟ طبعا في الحرم. في رسالة أخرى تقول ذهبت إلى الدكتورة وأفادت أنني لست بحامل يعني بعد، ومع التحاليل قالت لي اشتباه أن يكون سرطان بالمعدة. ثم تقول فرحت جدا بذلك. لاحظوا يا إخوان، نسأل الله العافية، يعني حينما يكون البيت جحيم إلى الحد اللي تصل فيه الفتاة إلى أنها تتمنى الموت. تقول لأنني لا أريد أن أبقى في هذه الحياة. تقول في رسالة أخرى هم السبب في الذي أنا فيه، تقصد والدها ووالدتها. كم مرة الوالد يطردني من أجل زوجته الثانية، أنا لست قادرا أتحمل أكثر، ولست قادرا أن أنسى الجروح التي سببها لوالدي ووالدتي، ساعدني. يا أخوان المسألة هذه يعني مثل هذه الرسائل كبيرة جدا يا أخوان، ممكن يعني يا أخوان نذكر عندها ونقف معها عدة وقفات. القضية الأولى يا أخوان، وأنا ربما يعني أنا أتكلم بكلام أحيانا، ربما أحيانا بعض الإخوة قد يصفون بالمبالغة، لكن علم الله عز وجل يا أخوان أنني لا أتكلم إلا بما استفاض لدي. يعني عندي بعض القضايا وبعض الحوادث التي قد تندر يعني أو تكون نادرة الحدوث، هذه لا نذكرها. لكن يوم أن تتكرر يا أخوان، أنا لا أقول أنها تشبه الظاهرة، لكن أخشى يا أخوان أنها تتطور. يعني هذه البنت الآن اللي خرجت يا أخوان الآن من الساعة 9 صباحا إلى 9 علينا، طيب وين والدها عنها؟ أين والدتها عنها؟
أليس هذا يا أخوان يعطينا دليل على أن غفلة الأب وغفلة الأم أحيانا عن متابعة الأبناء والبنات هو سبب انحراف الأولاد أيا كان نوع هذا الانحراف؟ بلى يا أخوان. أليس قضية الاحتواء أو عدم الاحتواء العاطفي هو سبب من أسباب انحراف البنت؟ تدرون يا أخوان وتعلمون كيف البنت الآن تنحرف؟ يتصل عليها الشاب، وترى أدرك يا أخوان والله الذي لا إله إلا هو أنه ما ناقشت فتاة وقعت في العلاقات المحرمة إلا أنها تقول أدرك أن هذا الشاب يكذب علي. تقول أدرك أن هذا الشاب ما هو صادق في اللي يقول، لكن هي بحاجة إلى مثل هذا الكلام، فيعطيها كم كلمة: ما سمعت أجمل من هذا الصوت، ما رأيت أجمل منك، حينما ترسل له صورتها برسالة جوال، كم أنا أتمنى فتاة. يا أخوان يعني كلمات ممكن أن تقوم بها الوالدة أو يقوم بها الوالد أو يقوم بها الأخ، وبعد ذلك يجعل هناك سياج حتى لا تخترق البنت يعني بمثل هذه النوعيات بمثل هذه النماذج من الشباب. الآن يا أخوان الشباب يعني يدغدغ مشاعر الشاب وهو يعلم أنه كاذب وهي تعلم أنه كاذب. هي أعلم مني ومنك أن هذا الشاب كاذب. ما هي بالقضية يا أخوان أن الفتاة كما يقال أحيانا ونكرر من خلال ندوات والمحاضرات أن البنت تصدق الشاب. لا، الفتيات الآن يدركنا يا أخوان تمام الإدراك، وأنا من ناقشت كثير من الفتيات تدرك تمام الإدراك أن هذا الشاب يكذب عليها ويتلاعب بعواطفها ومشاعرها. وأنا أيضا لا أوجد مبرر لفتاة حينما تفتقد إلى العاطفة في البيت أنه تلجأ إلى مثل هذه الطرق المحرمة. لا يا أخوان، أنا لا أبرر لفتاة، لكنني أقول ما دام في أيدينا الحل أيها الأحبة الكرام فلماذا لا نقدمه؟ أليس النبي عليه الصلاة والسلام يا أخوان يعطينا نموذج يحتذى في التربية في التعامل مع الأبناء؟ نحن ندرك يا أخوان هو مع الأسف كما يقول نحن أصبحنا في العلاقات يا أخوان كأصحاب أهل البدعة. أهل البدعة يكتبون الذي لهم لكن ما يكتبون اللي عليهم. يعني تجد أن المرأة أحيانا تحفظ كل حقوق المرأة لكنها ما تحفظ ولا حق للرجل. كما يقول لأحد الإخوان اتصل عليه قال فلان، قلت نعم، قال فلان زوجتي قالت ما أطبخ لك ولا أغسل لك ولا شيء. ليش؟ قالت والله الإمام أحمد عليه رحمة الله تعالى. شوفوا يا أخوان الآن فقهت فقه الإمام أحمد. منين يعني أنا أتعجب يا أخوان منين انتقت هذه المسألة؟ إن الإمام أحمد يقول عقد النكاح على الاستمتاع، أما الطبخ والغسل دور لك خدامة. قلت كيف هذا؟ من اللي قاله؟ قال والله ما أدري. تقول قرأته. قلت عطني إياها. فلما أعطني إياها قالت هذا ليس هذا قول الإمام أحمد. قلت بلى وإن كان قولا مرجوحا، لكن قالت أنا والله بتبع قول الإمام أحمد. قلت أعطيني زوجك. قالت وش تبي تقول له؟ قلت والله عندي له مسألة النار. قالت لا علمني. قلت سأقول له أن الإمام مالك وأبو حنيفة والشافعي يرون أن السنة التعدد. قالت كيف يا فلان تخرب حياتك؟ لا والله ما أخرب حياتنا، أنت اللي تخربينها. أنت الآن تحتاجين عليه بقول الإمام أحمد، أنا بعطيه قول الأئمة الثلاثة الآن. قالت طيب أنا بصرح أنا وياك إنك ما تعلمه وبغسل له وأطبخ له. قلت اتفقنا على هذا؟ قالت نعم. لكن كما يقول لزوجها يقول بعد هذا أصبحت ما تقول الصقعة بهذا لا تكلم عليه ما بيه. يا أخوان المشكلة مثل ما قلت. طيب من أين انتقت هذا الحكم يا أخوان؟ فأصبحنا كما نقول كأهل البدعة ونحفظ اللي لنا لكن ما نحفظ اللي علينا. لكن لو كان هناك موازنة. طيب الآن نحن نحفظ يا أخوان قضية حقوق الأبناء على الآباء والأمهات، لا شك أنه حق عظيم، ويكفي في ذلك قول الحق تبارك وتعالى وإن جاهداك، وأنا أسوق هذا للأبناء والبنات، وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. البنت الآن اللي تقول أمي تظلمني أو أبوي يظلمني وبالتالي تختار طريق الانحراف أو عقوق الوالدين، أقول قفي فإنك مخطئة، لأن الله تعالى ذكر الشرك وأعظم الظلم. قال وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك بعلم. أنا أقول للشاب وللفتاة تصور أن أبوك وأمك عنده صنم في البيت، كل ما دخلت قالوا اسجدي لهذا الصنم، وأنت يا ولد كل ما دخلت قالوا اسجدي لهذا الصنم. هل هناك أعظم من هذا الظلم يا أخوان؟ أبدا، ما هناك أعظم من هذا الظلم. مع ذلك الله تعالى قال فلا تطعهما. طيب إيش قال في الآية بعد ذلك؟ قال وصاحبهما إيش في الدنيا معروفة. يعني ما يحملك ولا يحملك أختي الكريمة ظلم الآباء والأمهات على أنك تختارين طرق غير سوية، لكن أيضا هذا لا يعفينا أيها الآباء والأمهات من أن نحسن التعامل مع أبنائنا وبناتنا حتى تخرج الثمرة طيبة. النبي عليه الصلاة والسلام، وأرجع إلى موقف مع عائشة، وأنا أعتبر هذا الموقف يا أخوان ينبغي أن يدرس في أرقى الجامعات. تدخل عليه فاطمة رضي الله تعالى عنها. نحن تعودنا يا أخوان على أنه إذا دخل الأب نقوم له، وهذا حق أنا ما أنازع عليه يا أخوان، لكن النبي صلى الله عليه وسلم عكس القضية فقام لها عليه الصلاة والسلام.
تعودنا إذا دخلنا أن الأبناء يتقدمون علينا، لكن النبي صلى الله عليه وسلم عكس القضية فتقدم إلى فاطمة رضي الله تعالى عنها. تعودنا يا أخوان على أن الآباء والأمهات إذا دخلوا أن نقبل رؤوسهم، ولا شك أنه هذا طيب وهذا أمر محمود ويحمد عليه الأبناء والبنات. النبي صلى الله عليه وسلم عكس القضية ثم قبلها مع رأسها. تعودنا على أن نقوم من مجالسنا ونجلس آبائنا وأمهاتنا في مجالسنا وفي أماكننا، وهذا حق لا يلام عليه الأبناء بل يحثون على مثل ذلك. لكن النبي صلى الله عليه وسلم عكس القضية فقام إليها واستقبلها وقبلها مع رأسه عليه الصلاة والسلام ثم أجلسها في مكان. أسألكم بالله يا أخوان، فتاة مثل هذه يتعامل مع مثل هذا التعامل، هل يبقى في قلبها شيء لشاب يأتي ويدغدغ مشاعرها ويلعب عليها بكلمتين ثم بعد ذلك تكون الطامة الكبرى بداية من المكالمة ثم بعد ذلك انتهاء بما تعلمون وتسمعون أكثر مني؟ أبو بكر رضي الله تعالى كان يتبع نفس القضية مع أسماء بنت أبي بكر فكان يقبلها مع رأسه. ابن عمر كان يقبل ابنه سالما وكان ابنه سالما قد خط الشيب في عارضيه وكان يضحك ويقول شيخ يقبل شيخا. يا أخوان ترى مثل هذه الأمور هي ترى يا أخوان أمور بسيطة جدا، لكن ما تدركون يا أخوان الأثر والمعنى العظيم اللي يترك في نفس الولد وفي نفس البنت. والله يا أخوان أني وجدت أنه كثير من الحرفات حتى بعض المتزوجات أحيانا يظن عليها الرجل يمن عليها بكلمة طيبة أحيانا. تقول لي إحدى النساء عمرها يا أخوان 48 سنة، يعني جدة يا أخوان ولا لا؟ جدة. اتصلت علي وقالت فلان، قلت نعم. قالت يا فلان لا تهوشن. قلت لا والله ما نفع يستيشن، ما تعودت أنا. وش اللي حاصل؟ قالت والله يا فلان أنا تسننت سنة الضحى وجلست كالعادة أتقهوى وترى صاحبة صيام وقيام. أنا ما أتهم يا أخوان لكن أسوق لكم أدلة. ففوجئت أن الهاتف اتصل، تقول رفعت السماع وإذا هو شاب قال يا حبيبتي. والله يا فلان يعني ما أخفيك أنا يعني تلاينت معه في الكلام. قلت طيب يا فلانة لو يقف قدام الباب. قالت والله لو يقف قدام الباب لا أضربه بالحدوة بنعله. أنا ما أريد هذا. قلت طيب ما الذي حملك يعني مريت مرحلة مراهقة أنت الآن جدة. قالت يا فلان عندي زوج الله لا عساك ما تعيش معه ساعة. والله يا فلان إني ما أرى أسنانه يبتسم إلا إذا كلم واحد من زملائه. تقول ما عمري بالنسبة لي أبدا. تقول أنا لا أبرر نفسي لكن قدموا نصيحة لمعاشر الرجال أن اتقوا الله تعالى في النساء. إذن يا أخوان أسباب انحراف لا نكون كما يقول علماء التربية قيل له كم خدمتك؟ قال 30 سنة. قال لا هي سنة واحدة مكررة 30 مرة. فنحن أحيانا نأتي لبعض الأسباب الانحراف يا أخوان ونقول الأسباب الإعلام الخارجي والمجلات والصور. أنا لا أنكر يا أخوان والأغاني وغيرها، أنا لا أنكر أن هذه من أعظم الأسباب، لكنه أحيانا نغفل عن بعض أسباب وهي أسباب جوهرية وهي أسباب ما تكلفنا شيئا أيها الأحبة الكرام، أسباب لا تكلفنا شيئا. هذه الفتاة الآن أعتقد أنه قطب الراحة كونها تتمنى الموت يا أخوان وتفرح بمرض السرطان يا أخوان حين وإن كان عندها اشتباه يعني تتعامل مع الحمل ببلادها، وكونها الآن تخرج من الساعة 12 يا أخوان إلى الساعة 9 صباحا إلى 9 بالليل 12 ساعة. يا أخوان أنا أسألكم بالله عز وجل وش تتوقعون أن ينتج عن مثل هذا البيت؟ أرجو يا أخوان أنا ما يقول لي أحد أنك تكذب، والله الذي لا أعلم قبل 4 أشهر كلمتني فتاة تقول وضعت 3 أولاد من الحرام والله ما علم أهلي بذلك. أنا يا أخوان ما ألومكم لو يقول لي واحد منكم الكلام هذا قد كذاب، والله سيسألني الله عز وجل عن ذلك. ولا أعتقد أن هناك فتاة يعني ستدعي على نفسها بمثل هذا. وجدت يا أخوان أنه بعد المناقشة أنه البيت مفكك يا أخوان، يعني تقول الآن أبوي ساكن في البيت أقوم 10 أيام ما شفته. توقعون يا أخوان يعني ينتج عن مثل هذا إلا مثل رسالة هذه الأخت، أمراض، خروج، حمل من السفاح من الحرام، مكالمات إلى أمور أنتم تدركون عواقبها. كل هذا بسبب ماذا يا أخوان؟ بسبب أن الرجل أحيانا قد يتغافل يعني يصبح صاحب سفريات أو خلال مسألة الاستراحات يا أخوان اللي أصبحت الآن يعني مع الأسف الشديد مرتع ومهرب للرجال مع الأسف الشديد ويهملون أسرهم، ولا في مثل الإجازة يا أخوان. ولعلكم تلاحظون مثل هذا أنه أحيانا يعني بعض أرباب الأسر يمكن تشاهدون هذا حتى في هذه المنطقة، يعني يرسل الآن عائلة كاملة مع شاب عمره 18 أو 19 سنة سفيه، لأن الفقهاء عليهم رحمة الله تعالى يقولون السفه يختلف ترى. فلان يقولون رشيد في باب العبادات لكنه سفيه في باب النكاح، ما توليه ولا على شاة أكرمكم الله، ما عنده حكمة في هذا.
يرسل الابن مع السائق ولا أحيانا مع السائق ولد عمره 15-16 سنة وهو يتقلب في بلاد الشرق والغرب، وعنده بنات أعمارها على 17 و18 سنة، ويذهب بهن السائق إلى مجمعات الشباب وإلى أماكن متنزهات قد لا يراعى فيها مسألة الاختلاط من عدمه. يا أخوان، وش تتوقعون مثل هذا؟ حتى قضية الآن يا أخوان، من يبقى مع أهل في بيته، مع أهل بيته، ليست العبرة كم يبقى الرجل في بيته، لكن أيضا هناك قضية أخرى. ما هي الأشياء التي يقدمها الرجل لأهل بيته؟ جلوس بعض الآباء أحيانا جلوس سلبي، تجد أحيانا مثل ما تقول لبعض النساء، تقول زوجي تقاعد ليته ما تقاعد، تقول من سوء حظي أن المطبخ أو الصالة على باب المطبخ، تقول يقوم الساعة 10 ويضع رجل على رجل، يا فلان هذا احترق وهذا انتبهي وهذا كذا، يا فلان الله يهديك لي 35 سنة ونطبخ لك، يعني اتصل. تقول ليته ما تقاعد. تقول فإذا جاء الأولاد أصبح سبحان الله العظيم صوت يعني صوت مصلة عليهم، يتمنى الواحد أنه يخرج خارج البيت. أيها الأحبة الكرام، قضية التعامل مع أبناء، وأنا أقول هذه يعني كناحية تربوية، هي تبدأ من التقعيد يا أخوان. قضية أن الابن، وهذا معلم يا أخوان يجب أن نتنبه له، ليست القضية في قضية الآن انقياد الابن لوالده أو انقياد البنت لوالدتها أو لوالدها في مقتبل العمر. ليش؟ دائما يقولون فلان الابن والله فلان هذا تغير، يوم كبر تغير. هو ما تغير يا أخوان، لكن لما كان صغيرا الأسرة تسمح له في حدود أنه يذهب إلى الحلقة، يذهب إلى الحلقة. البنت تذهب إلى مدرسة تحفيظ القرآن، تذهب. هذا اللي حدود اللي يسمحوا له. لما يستقل الابن والبنت، ما هي هذه المعاني اللي تربى عليها. أصله كان يعني يذهب إلى مثل هذه الأماكن ليس عن قناعة، وإنما مسألة انقياد بحكم من الأكبر يفرض طريقته ومنهجه على الأصل. ولهذا يا أخوان أنا أقول ليست القضية قضية مكث الرجل في بيته، لكن ماذا يقدم لهم من معاني، من وسائل تربوية، من أساليب، من طرق، من حكمة، من تودد، من رحمة. هذا يا أخوان رسالة تقول أنها تزوجت برجل وسافرت معه في أيام الزواج إلى إحدى الدول العربية. تقول طلب مني زوجي أن نخرج النزهة فأدخلني في مكان علمته بعد الدخول أنه مرقص تدار فيه كؤوس الخمر، طالبته بالخروج فرفض ذلك، فهل علي إثم في ذلك؟ هي على كل تسأل عن الحكم الشرعي. أنا أردت يا أخونا إراد هذه القضية، وقضية يا أخوان زواج البنات، ولعلي أذكر عدة مشاكل وما أريد الحق ضاق علينا الوقت، ولا كنت أود أني أذكر بعض الرسائل التي وردت إلي في هذا. أول قضية أخواني قضية الحجر على ابن العم، وهذه يا أخوان قضية جريمة أنا بكل المقاييس. يا أخوان النبي عليه الصلاة والسلام ما جاءت المرأة وقالت يا رسول الله إن أبي زوجني من فلان ليرفع بي خسيسته، يعني يرتفع منزلة عند القوم. النبي عليه الصلاة والسلام ما قال بأنك قليلة أدب، قال إن شئت أمضيت النكاح وإن شئت فسخت. قالت لا أرضى يا رسول الله، ولكن من أجل أن يعلم الرجال أنه لا حق لهم في فروج النساء. يا أخوان إذا كانت القضية فيها توافق وفيها توائم، أنا لا يا أخوان لا أحرم ذلك ولا أجرم ذلك، لكن أن تزف يا أخوان امرأة فتاة صالحة كما تذكر لإحدى الأخوات بأنها حافظة لكتاب الله تعالى وتصوم الاثنين والخميس وتقوم الليل، وتزف لابن عمها الذي لا يصلي، تقول أنا أشهد عليه أنه لا يصلي ويشرب مسكرات ويتعاطى مخدرات. كيف يا أخوان؟ كل ذلك من أجل المحافظة على هذه العادات والتقاليد، بل من غريب ومن طريف ما يذكر. ومن الشيء المؤلم إحدى الأخوات تتصل عليه وتقول يا فلان بأن والدي حجرني على ابن عمي، أنا عاجز حقيقة لعلاج مثل هذه القضية، لكنني أردت نواسيها، قلت لعله إن شاء الله طيب، لعله رجل خير. قالت هل تصدق فلان بأن ابن عمي اثنين، واحد عمره 10 سنوات واحد عمره 11 سنة. طيب كم عمره سنتي؟ قالت عمري 22. طيب شلون يعني؟ قالت بأن والدي يقول أصبري حتى يبلغون أبناء عمك. تقول أبناء عمي أو أقاربي ما يتزوجون إلا 30 فما فوق. معناته تقول إذا بلغ الآن صار عمره 26 سيادة وفضيلة هذا الرجل الشاب يمكن عاد يتزوج ولا يختار واحدة غيري، المهم أنني ما أتزوج ما دام مثل ما يقول النفس ود عمي فيني. يا أخوان هذا دين هذا. تقول والله وهذه النتيجة أقول لي أحذر منها، والله الذي لا إله إلا هو لولا الخوف من الله تعالى لسوت وجه والدي. تقول والله ما منعني إلا خوف من الله عز وجل. نأتي يا أخواني إلى قضية أخرى، قضية الحج، حجر البنت عن الزواج الآن من أجل شيء وحطام من الدنيا ولعاعة من الدنيا، من أجل راتبها ومن أجل مع الأسف الآن يعني حتى بعض الرجال اتخذ الآن مسألة الضمان الاجتماعي ابتزاز البنت.
أنا أعرف بعض الأخوات الآن رفض والدهن تزويجا لأنه سجلهم بالضمان الاجتماعي ويقوم في نهاية كل شهر ويأخذ الراتب، مع ذلك يرفض الخطاب جملة وتفصيلا. تذكر لي إحدى الأخوات تقول حنا 7 أخوات ما بين معلمة وإدارية، تقول والدتي متوفاة ووالدي يسكن مع زوجة أخرى. تقول والله يا فلان رفض تزويجنا، تقول نحن ساكنين في شقة قريبة من والدي، في نهاية كل شهر تقول والله ما أراه إلا في نهاية الشهر، ويأخذ من كل واحدة 1500 ريال، ثم يولي حتى 25 من الشهر الجاي. ثم بعد ذلك يا أخوان يعني إذا حصل قضية ومشكلة قلنا ليش يحصل من البنت؟ أنا لا أبرر لها كما قلت، لكن أقول يا أخوان لا نقول كما يقول الشاعر ألقاه في اليم مكتوفا له وقال إياك أن تبتل بالماء. وأنا أقول يا أخوان حتى إذا واحد منكم ما يفعل هذا ويعلم أحد من رجال قبيلته وجماعته فيجب عليه أن يتقي الله عز وجل. لا نكون يا أخوان كما قال عمر رضي الله تعالى لما رأوا ناس يتبعون سارقا قد قطعت يده أخذ ترابا ثم حثاه في وجوههم وقال شاهت الوجوه وجوه لا ترى إلا في الشر. يعني بعض الأقارب مع الأسف الشديد ما تثور حميته حتى تقع البنت في خطأ أو تخرج مع شاب، حينها تثور حميته، لكن يحجر عليها والدها، يمنعها من الزواج، تعضل البنت، لا يحرك لذلك ساكنا، وكأن الأمر لا يعنيه لا من قريب ولا من بعيد. هذه أخوان قضية. هنا القضية أخوان اللي أوردت الأخت الرسالة وأوردتها من أجلها هي قضية يا أخوان السؤال عن الخاطب. السؤال عن الخاطب. بعض الآباء أخوان لا يكلف نفسه عنه. لماذا؟ لأن يا أخوان أصله يعني غير كفء أصلا للولاية. والفقهاء عليهم رحمة الله تعالى كما قلت قبل قليل يفرقون بين الرشد في باب العبادات، في باب المعاملات، وفي باب النكاح. يقول فلان رشيد في باب المعاملات، يعني إذا تبيع وتشري معه ما تأخذ معه شيء، إنسان حكيم ويحسن التصرف، تجد تاجر من علية قوم. لكنه في أمور النكاح عنده سفع عجيب جدا، لا يكاد يفرق بين الرجل الصالح والطالح. يا أخوان يعني مثل هذه الفتاة يقول لأحد الإخوة ولي أمر شوفوا يا أخوان كيف الرجل إذا حافظ على هذه البنت، وهذا تشتكي منه بعض الفتيات. يقول جاءني شاب وخطب ابنتي، قلت له أنت تسافر برا؟ قال أنا ما تعديت الدائري، ما عمري طلع برا الدائري ما أنا بطلع. قلت طيب تمر بعد أسبوع شهر. قال فذهبت إلى واحد في الجوازات ووجدته قد خرج إلى البحرين 15 مرة. يقول أنا ما عندي اعتراض على مسألة السفر إذا كان لمصلحة شرعية ودينية ودنيوية بضوابطه الشرعية، لكن يعني أن يكذب هذا الرجل عنده بعض الممارسات. أنا يعجبني يا أخوان بعض الآباء يذهب إلى مكافحة المخدرات بس يا أخي هذا من حقك يا أخي وله عيب يا أخي، خاصة إذا كان عندك الرجل في كلام يا أخي، ويذهب إلى جوازات ويسأل عن مسألة سفريات الرجل. ما هو غدا يا أخوان يعني كل يوم جادعها في اليوم الثاني وعلى 15 يوم وعلى 20 يوم ثم يسافر إلى بلاد الشرق والغرب. والله يا أخوان تتصل علي إحدى الأخوات تقول يا فلان أنا مصابة بمرض جنسي. من وين؟ قالت من زوجي. طيب وش سويت؟ قالت طلبت الطلاق وتسترت على الأمر. قلت يا أختي هذا ليس من الحكمة، كان الواجب عليك أن تبلغ والدك المدنة. مرد هذا يا أخوان لماذا؟ مرد في مسألة التفريط في السؤال عن الخاطب، وخاصة يا أخوان إذا كبرت البنت وتقدم بها السن. يعني بعض الآباء أحيانا قد يتسمع في مثل هذا الأمر. لا يا أخوان، وأنا أقول هذا حتى للفتاة، ما ينبغي يا أخوان أن يكون الزواج لعلاج مشكلة، لأنه إذا كان الزواج لعلاج مشكلة ترجع البنت مع مشكلة ثانية، ترجع البنت مطلقة. الزواج يا أخوان لابد فيه من التوافق، لابد فيه من التطابق. ما أقول يا أخوان أنه نتشدد في أمور دنيوية لكن نغفل عن أمور الآخرة وأمور الدين، لا يا أخوان. ولذلك أنا أقول الرجل مسؤول، وهي أمانة هذه الفتاة في رقبته سيسأل عنها أمام الله سبحانه وتعالى، والله ستسأل عنها كما ستسأل عن إحسانك لصلاتك وسائر عبادتك. فاتق الله عز وجل في هذه البنية، ولا تكون كما قالت هذه الأخت تفاجأ فتاة خرجت من بيت علم وصلاح وتقوى وورع ودين، ما تعودت على ارتياد مثل هذه الأماكن، ثم تفاجأ في ليلة زواجها أو من الغد أنها تدخل إلى مكان خماره وإلى مرقص. كان ممكن أن يتفادى مثل هذا الأمر لو كلف الوالد نفسه السؤال عن مثل هذا الخاطب. لعلي يا أخوان أعطر أسماعكم بقصص طيبة ورسالة طيبة، لأن ما أريد أن أذي مسامعكم، لكن علم الله يا أخوان أنا
كان من بداية ما أخرجت من الأشرطة شريط المرأة والرجل الآخر وصانعات المآثر وكله تكلمت عنها. وترى يا أخوان ما تكلمت عنه يعتبر يا أخوان ليس هو الأصل في المجتمع، وهذا أبشركم فيه بحمد الله تعالى. لكن يا أخوان أيضا ما ينبغي أن ندس رؤوسنا كالنعام في التراب ثم نقول ما عندنا مشاكل ثم نفاجئ في بعد ذلك على ركام المشاكل. وإنما ينبغي يا أخوان أنه نتكاشف وأن نتصارح. ونحن يا أخوان كأي مجتمع يوجد فيه الصالح والطالح، وحتى مجتمع محمد عليه الصلاة والسلام وجد فيه شيء من ذلك. لكن تبقى يا أخوان هي قضية المعالجة. هذه قصة أخت وضاءة، وأقول لكم بحمد الله تعالى هن الأصل في الأخوات. يمكن الأخوات الآن المشاركات في المخيم مثل هذه النماذج وأحسن بحمد الله تعالى، وهن الأصل بحمد الله عز وجل. فلا إن رأينا في الشارع امرأة متبرجة قد يسوء كل مسلم أن يراها بمثل هذه الحالة، فإن هناك آلاف الفتيات في البيوت هن محصنات غافلات مؤمنات تقيات طاهرات. هذه الأخت تقول في رسالتها، تقول أنا مريضة وتنومت في المستشفى 8 أشهر، الأطباء يجبرونني على كشف وجهي. تقول صحيح في بعض الأحيان يكشفون على عيوني وأحيانا على فمي وأحيانا يطلبون من الكشف عن وجهي لا لشيء، لكن من أجل أن نطمئن على نفسيتي مع العلم أن مرضي هو سرطان الدم. نسأل الله تعالى قولوا آمين يشفي يا أخوان. تقول خرجت من التلميذ. يعني شوفوا يا أخوان الآن الذي أهمها مع أنه فيها مرض خطير جدا، لكن الذي أهمها أنه الطبيب يقوم بكشف وجهه وهي تسأل عن الحكم الشرعي في ذلك. وأنا أبشركم يا أخوان هذا هو الأصل في نسائنا وفتياتنا وبناتنا بحمد الله تعالى. ويحضرني في ذلك ما قاله أحد الدكاترة لما ذهب إلى بنغلاديش لعلاج أمراض العيون، قال فتقدمت إلينا امرأة كان يدفعه زوجها، يقول الغريب ما كنت أرى منها شيء، متحجبة حجاب كامل. يقول كنت أفهم اللغة فكانت تلتفت إلى زوجها وتقول أسألك بالله تعالى هل هي ضرورة تبيح لي أن أكشف وجهي لرجل لا يحل لي؟ قال فتعجبت من مثل هذا المنظر مثل هذا الموقف. يقول لما كان يحلف لها أن هذه ضرورة، قال فأجرينا لها العملية وكان ماء فرد الله تعالى عليها بصرها. كانت تقول بعدما خرجت من العملية والله لولا اثنتان ما كشفت وجهي لرجل لا يحل لي. كان يقول قال فتعجبت وأنا أقول أستمع لهذا الحوار ما هما؟ قالت لخدمتك تقول لزوجها ولقراءة كتاب الله تعالى. تقول هذا هو الذي دفعني إلى أن أكشف وجهي لرجل لا يحل لي من أجل أن يقوم بإجراء هذه العملية. فهذا هو الأصل بحمد الله تعالى في نسائنا وأخواتنا وفتياتنا، ففيهن الخير العظيم إن شاء الله تعالى. أختم أيها الأحبة الكرام وأقول أكبر هاجس وأكبر هم وهو القدر المشترك في قضية أخوان التأخر في الزواج، تأخر في زواج الفتيات. يا أخوان والله قبل أن آتي إلى هذا المكان طلبت إلي إحدى الأخوات أن أدعو لها، وترى أخمه بدعاء، لكن أسأل الله تعالى أن يكون منكم من لو أقسم على الله لا أبره، أن ندعو لها أن يرزقها الله الزوج الصالح. فأسأل الله تعالى منه وكرمه الذي لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، الذي إذا أراد شيئا أن يقوله كن فيكون، أن يزوج كل أيم بمن ترضاه من الصالحين، كما أسأله سبحانه وتعالى أن يعف كل شاب وشابة وأن يرزقهم من الرزق الحلال وأن يغنيهم في ذلك عن الحرام. فوالله الذي لا إله إلا هو أخوان أن أبناءنا شبابنا وفتياتنا يعانون الفتنة برمتها، فيجب أن نكون عونا لهم على ذلك. فنسأل الله تعالى أن نكون وإياكم عونا لهن على ذلك. ولهذا يا أخوان ليس من العيب أنه الرجل يخطو لابنته أو لأخته رجلا صالحا فقد فعل ذلك من هو أفضل منا بمن هي من أفضل من فتياتنا وبناتنا. فقد فعل ذلك عمر رضي الله تعالى حينما عرض ابنته حفصة، ولم يعد ذلك حطا في قدرها أو نقصا في مكانتها، وإنما عد ذلك رفعة لشأنها. فما الذي يمنع؟ وأنا أدركت ووجدت يا أخوان أنه بعض الشباب كان متحرج أنه يتقدم لهذه العائلة لأنه يخشى أنه لو تقدم رفضوه، يعني ما كان يتوقع أنه، بينما تلك العائلة تتمنى مثل هذا الشاب. فأنت يا أخي إذا تأخرت البنت عن الزواج وجدت شاب صالح أو حتى لم تتأخر بلغت سن الزواج، فلماذا لا تعرض عليه ابنتك أو أختك وتقول يا فلان عندي لك هدية، عندي لك أختي أو ابنتي. والله الذي لا إله إخوان، يعني إذا كنا نعتقد أن هذا سينقص من مكانة الفتاة أو مكانة المرأة، والله أن هذا من تسويف الشيطان ومن تزيين الشيطان. لأن الشيطان يا أخوان يهمه أن يبقى أبناؤنا وبناتنا وأن يتأخروا عن الزواج حتى يوقعهم في الحرام، حتى يوقعوا في الحرام. فأسأل الله تعالى بمنه وكرمه في نهاية هذا اللقاء أن يجعل هذا اللقاء لقاء خير وبركة، وأن ينفع به السامع والمتكلم. لعله إذا كان هناك ثمة أسئلة نتعرض إليها إن شاء الله تعالى على سبيل العجالة حفاظا على الوقت، لأن هناك أمسية للدكتور عبد الرحمن العشواوي بعد الصلاة، فنسأل الله تعالى أن يكون فيما قلناه حجة لنا لا حجة عليه من ألقاه سبحانه وتعالى. شكر الله لفضيلة الشيخ، وأسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما قال.
هنا بعض الأسئلة. سائل يقول: ما نصيحتك لمن يتصدى لحل مشكلات النساء لا سيما عن طريق الاتصال؟ الله يا إخوانا، يعني أقول كما قال علماء الجرح والتعديل: ولولا الذب عن سنة النبي عليه الصلاة والسلام ما ركبنا هذا الطريق. فأسأل الله تعالى أن يعين هذا الأخ المبارك. نصيحتي له أولا أن يكون متزوجا، ثم نصيحتي له أيضا، وكنت أود حقيقة أنه يكون هذا الكلام باتصال بيني وبينه مباشر، لأن هناك أمور دقيقة يعني ينبغي أن يتنبه لها، لكن لعلني أشير إليها على سبيل العموم، وإن أراد فليتصل عليه في الجوال مشيئة الله تعالى. هي قضية كما يقول أحدهم، يقول: إذا أتاك من فقئت عينه فانظر، قد يكون الآخر قد فقئت عينه جميعا. فقد تشتكي المرأة أحيانا، وهو يسمونه أصلا يعني علم الاستشارات، يسمونه علم التنفيس أو شيء من هذا. 60% يسمونه هذا تنفيس، يعني المرأة تفرغ ما عندها في تتحدث من أجل، حينما تريد أن تتدخل في الموضوع تقول: لا والله بس أردت أني أتحدث معك في هذا الجانب. يجب أنا نصيحتي للأخ أنه يعني خاصة أنه قد يدخل في مسائل دقيقة أحيانا، أنه ما يتعمق في الكلام، وإنما يعني يستخدم أساليب على وجه العموم. وهو قضية يعني أنه حتى بعض المستشارين قد يتحرج أحيانا، وقد يقع المستشار في حرج من بعض المسائل الدقيقة التي قد يعني تحتاج المرأة إلى أن تفقهها بين الرجل وبين زوجته. هو حقيقة يا إخواننا والبدائل كثيرة. هو الآن حتى يعني في القضية هذه حتى في تربيتنا لأبنائنا وبناتنا، يعني هل تصدقون يا أخوان فتاة تتصل علي وتقول: أنا لي 2 سنين متزوجة، وتغتسل من الجنابة، تقول: أنا ما كنت أغسل شعري، أضع كيس على رأسي. 2 سنين يا أخوان. ليش؟ لأنه والدها جزاه الله خير يقول: والله صعب أتحدث معها في مثل الأمور. والأم تقول: عيب. طيب وزوجك؟ قالت: والله كان يراني ولا يقول لي شيء، وكنت أظن أني على صواب. طيب يا أخوان، أليس هناك مصطلحات شرعية نستطيع من خلالها أن نوصل المقصود، لكن بعبارة ما تكون فجة؟ يعني حتى ليش يا أخوان أنا أقول هذا الكلام؟ لأنه البنت الآن إذا لم تستقي هذه المعلومات من مصادر آمنة كذا، أو حتى قضية المرأة اللي تستشيرك الآن، إذا لم تستقي هذه المعلومات من مصادر آمنة، فهناك آلاف المصادر الآن التي قد يعني ينشئها أصحابها للإيقاع بالنساء. كما يقول لأحد الأخوة وأحد الشباب، وقد أوصى لي يقول: أنا والله ما أستطيع أذهب إلى فلان، قال: لكنني تائب الله تعالى، يقول: أنني فتحت يعني منتدى في الإنترنت، تعرفون يا أخواني من اللي وراء، وهذه نصيحة أقدمها للأخوات أيضا، موقع مستشار. من هو؟ طيب واحد من الشباب الضائعين، يقول: تعرفت على 200 بنت. طيب يا أخوان، هل من حكمة أن نجعل الآن الأخوات والنساء في استشارات يلجأن إلى مثل هذا؟ لا يا أخوان، أنا أطالب حقيقة بإيجاد مكاتب استشارات مأمونة موثوقة، وتكون تحت إشراف حتى نأمن عليها من الانحراف. وأعجبني حقيقة بعض المكاتب الاستشارات حتى يقوم بتسجيل المكالمة. مو عيب يا أخوان، مو عيب. ولذلك أنا أقول ينبغي لهذا الأخ المستشار في قضايا الأسرية أنه ينبغي أن يستخدم المصطلحات العامة وفيها غنية إن شاء الله تعالى، لأنه دائما الدخول في المسائل الدقيقة قد يوقع كل من الرجل والمرأة في حرج. هناك بعض الأشياء إذا أراد هذا الأخ الكريم فلعله يتصل عليه إن شاء الله تعالى. سائل يقول: أدخل دائما إلى بيتي وقد تعكر مزاجي ولا سيما داخل البيت، فما توجيهكم لي؟ والله يا أخي الكريم، عليه أن يبحث عن السبب، لكن أنا أشير يا أخواني إلى قضية مهمة جدا، وهي قضية يا أخوان زرع تقوى الله تعالى في البيوت. وهذا أمر يا أخوان قد نغفل عنه كثيرا. أليس الحسن عليه رحمة الله تعالى يقول: إن الله لا يصلح بالرجل الصالح داره والدويرات من حوله. يعني يا أخوان حتى أثر العالم وطالب العلم وما يمتد إلى نفسه فقط، وإنما يتعدى نفعه إلى أهله وإلى جيرانه وإلى أهل حيه، نظرا لبركة ولصلاحه. ولهذا يا أخواننا أقول مثل هذا الآخر اللي معكر المزاج، أو قد يكون أحيانا في بعض المشاكل التي تثور في البيت ولا يعرف أحيانا لها الزوج أو الزوجة لها سببا. طيب يا أخي أنا أقول انظروا إلى علاقتكم بالله سبحانه وتعالى. أنا قبل أن آتي إلى هذا المكان جلس بين الرجل وبين زوجته مصلحا، وحينما يعني تحاورت معهما وجدت أنه بينهم نزغ شيطان، فقلت: يا فلان أسألك بالله تعالى كيف حالك مع الصلاة؟ فأطرق برأسه.
فقالت والله يا شيخ أنه يجمع الصلاتين جميعا. قلت طيب وأنا بسأل سنتين كيف حارس مع الحجاب؟ قال والله يا فلان أن تلبس عباءة على الكتف والرقاب. يا أخواني إذا كل واحد منهم الآن قد عصى الله سبحانه وتعالى، أليس الحسن يقول إني لا أعصي الله فأجد ذلك في خلق دابتي وزوجتي؟ ليش يا أخي ما تسأل نفسك الآن وتسأل المرأة نفسها حينما ما تلج باب إلا تكاد تجده موصد أمامك؟ طيب لماذا لا تراجع علاقتك مع الله سبحانه وتعالى؟ أنت أيها الرجل راجع علاقتك مع الله، أنت أيها المرأة راجع علاقتك مع الله سبحانه وتعالى. هل تتوقعون يا أخوان أن البيوت التي أقيمت على طاعة الله وعلى شرع الله، على قراءة كتاب الله، على مسألة حفظ سنة النبي عليه الصلاة والسلام، على الخير، على أن يكون هناك درسا تربويا، على أن يكون هناك منافسة في الخير، هل تتوقعون يا أخواننا تعيش هذا الضنك هذه الشدة وهذه المشاكل التي لا أول لها ولا آخر؟ مثل صاحبنا هذا الأخ معكر المزاج الآن اللي دائما يدخل إلى بيته وقد تعكر مزاجه، يعني ما وقف مع نفسه وسألها كيف حالي مع الصلاة، كيف حالي مع قراءة الكتاب الله، كيف حالي مع ذكر الله سبحانه وتعالى، ألا بذكر الله تطمئن القلوب؟ يعني لماذا لا يقيم نفسه تقييما شرعيا؟ ربما يجد أن السبب يا أخوان هو قضية بعد عن الله سبحانه وتعالى، وبالتالي الله تعالى يعاقبه مثل ذلك. حتى المرأة لن ترضي زوجها فيما حرم الله تعالى، وذكرها بحديث النبي صلى الله عليه وسلم والذي يقول فيه ومن ابتغى رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه واسخط عليه الناس. إذا كانت تعتقد أنها ترضي زوجها بما يسخط الله سبحانه وتعالى فلا شك أن الله تعالى سيسخط عليها وسيسخط عليها زوجها. أما إن كان هناك يعاني من مشكلة فلا شك أنه يحتاج إلى معالجة هذه المشكلة، معالجة الأصل، لأنه بعض الناس مع الأسف أحيانا يذهب يعالج الفروع وينسى الأصل، ينسى المشكلة الأساسية. فإذا كان هناك ثمة مشكلة أساسية فعليك أن تقوم بعلاجها بمشيئة الله تعالى. والأخ ما بين ما هي المشكلة وبالتالي تصلح حالك بمشيئة الله تعالى. وإن كانت هذه الحالة، أنا أنصح هذا الأخ، إن كانت هذه الحالة مستديمة، يعني مثل قضايا الأسهم الآن، أنا وجدت حقيقة أنه بعض المشاكل هي مبنية على خسارة في الأسهم، وبعض الرجال عنده أنف أحيانا ما يحب يظهر بمظهر الضعف أمام الأبناء والبنات وهم يطالبون في المعيشة السابقة، وبالتالي يصبح عنده أحيانا يا إخوان يعني مسألة يعني صراع مع النفس، وبالتالي نجد أنه يفرغ المشاكل بطريقة أو بأخرى. الأولاد ما يفهمون السبب المشكلة، فلماذا يا أخي لا تكون شجاعا وتجلس مع أولادك تقول والله أنا عندي مشكلة في العمل، عندي مشكلة في كذا، عندي مشكلة في كذا، لعلكم تتحملوني وقت معين، أنا يزعجني كذا، أنا يزعجني كذا، وبالتالي إن شاء الله تعالى حتى تنجلي هذه الغمة وتعود الحالة إلى حالتها الطبيعية بمشيئة الله تعالى. نختم بهذا السؤال. يقول انتشرت حفلات التخرج من الثانوية والجامعة والتي تقام في الاستراحات والصالات، فما رأيكم في ذلك؟ جزاكم الله خيرا. يا أخوان الفرح لا شك أنه مشروع في الإسلام، لكن أنا الأخوان يعني لي أتحفظ على ما يجري في هذه الحفلات، وهذه قضية أخوان أنا أردت أن أنبه عليها، وهي قضية يعني ذهاب البنت الآن مع صديقاتها في استراحات أو في صالة أو شيء من هذا. يا أخوان ترى هذا مغبة خطيرة جدا. تقول لي إحدى الأخوات قبل فترة، تقول كان لي صديقة أنا أرتاد وأذهب إليها، تقول فقامت بتصويرنا خلسة، تقول حاولت أني أخذ الجوال فادعت على أن هذه الصور ستحتفظ بها لنفسها ولن تتسرب أبدا إن شاء الله تعالى. لكن ما الذي يضمن؟ وإحدى الأخوات تتصل علي في المنطقة الغربية قبل أيام، تقول أني ركبت مع التاكسي ولما نزلت وإذا بي نسيت الجوال، تقول فاتصلت عليه فبدأ يساومني على عرضي. تخرجي معي؟ قلت طيب وش اللي فيه؟ قالت فيه صوري كلها. قلت طيب يا أختي الكريمة ما الذي دعاك إلى يعني تضعين صورك في الجوال؟ طيب يا أختي إذا تريدين أن تري نفسك اذهبي قدام المراية واجلسي ساعتين 3 ساعات وناظريها. يعني أخوان الله العظيم حتى تقول الآن يعني عندي صور في الجوال بقميص النوم. يا أخوان يعني هل يعقل نفرط مثل هذا التفريط؟ مثل هذه الحفلات يا أخواننا، حفلات الآن يدار فيها الدي جي، وأقل أحوالها يضرب فيها الدف الآن. والدف الأصل ما الفقهاء عليهم رحمة الله تعالى يقول الأصل هو حرمة له، هذا الأصل. لكن الآن عكسوا القضية الناس وخلوا الأصل هو حل له، ولذلك لم يبيحوا الدف إلا في مواضع على خلاف، عند قدوم الغائب وختان المولود في العرس وفي العيدين على خلاف في بعضها، على كل لا نطيل في المسألة الفقهية. لكن يا أخوان مثل هذه الحفلات لا شك أقل ما يصاحبها قضية اللباس وقضية التعري. وأنا تحدثت عن مثل هذه القضية يا أخوان في شريط صرخة لباس، وتكلمت عن مسألة ادعاء عورة المرأة بالنسبة للمرأة ما بين السرة إلى الركبة اللي جعلته بعض النساء الآن الصوت مسرط حتى على رقاب بعض الرجال، وتخرج من عند زوجها وهو غير راضي
أنا أقول يا أختي الكريمة والله الذي لا إله إلا هو لو كان هذا اللباس سنة وكان الزوج لا يرضى بهذا لكان المنهج الشرعي أن تتقي الله وألا تلبسي مثل هذا اللباس طاعة لزوجك. فكيف إذا كان مثل هذه الألبسة لباسا محرما؟ ثم ما يصاحب ذلك من رقص وحفلات الدي جي. وانظروا إلى المحلات التي تروج لمثل هذه الأشياء قد انتشرت في هذه البلاد المباركة، كل ذلك ترويج لمثل هذه الأشياء، مع ما يصاحب ذلك من التصوير يا أخوان، مع ما يصاحب ذلك من البذخ والسرف، بل التبذير، وهو بذل المال في الحرام، لأن التبذير يا أخوان يختلف عن السرف. الإسراف مجاوزة الحد في المباح، التبذير هو بذل المال في الحرام حتى ولو كان ريالا واحدا، حتى لو كان ريال واحد. ولهذا حقيقة المسؤولية تقع على رجالات التربية، على وزارة التربية والتعليم أن يتنبهوا إلى مثل هذه الظاهرة، لأن بدأت يعني بشكل مختصر في المدارس، ثم بعد ذلك بدأت تخرج عن نطاق المدارس إلى الاستراحات، وأصبحت الآن تقام في فنادق. والقضية أخوان المشكلة أنها أثقلت حتى كاهل الآباء، يعني بعض حفلات الدي جي وحفلات تقام في الفنادق يشترطون على بنت أنها تحضر 1000 ريال 1500 ريال. الأب قد لا يجد مثل هذا المبلغ أحيانا، فيقع بين مسألة أنه يلبي مطالب ابنته، أو أنه مسألة يقع في مشكلة مع ابنته وتصبح يعني قد تحدث مشكلة كبيرة في البيت أحيانا، وقد تكون الأم أحيانا بصف ابنتها وقد تضغط على زوج من أجل أن يؤمن هذا المبلغ. ولذلك أنا أقول حقيقة إذا كان الفرح في حدوده، يعني في حدود المدرسة يقام حفل مبسط يعني إظهارا للفرح في مثل هذه يعني بمناسبة النجاح، ويكون ذلك بشكل مختصر وشكل يعني في اقتصاد، لا يكون في سرف ولا يكون في أمور محرمة، فحقيقة نحن نشجع على هذا. ولا شك أن الإسلام يعني حتى إدخال السرور على المسلم الإنسان مأمور به. ولهذا كما ورد عن أبي هريرة أنه لما لقي عمر بشره قال لا أتيت من عند النبي صلى الله عليه وسلم فبشرني من لقيت وراء هذا الحال يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله فبشره بالجنة. يقال أن في هذا إدخال السرور أو فيه فضيلة إدخال السرور على المسلم، لكن يوم أن يخرج عن نطاقه المشروع والمعهود أيها الأحبة الكرام، ويصبح مجال يعني تنافس، ويصبح مجال يعني هذه المدرسة أحسن من المدرسة الفلانية، وأنتم أقمتم بالسراح وحنا أقمنا في فندق، وأنتم دفعتوا وأنتم أتيتوا جبتوا طقاقات وحنا جبنا مطربة. فهنا يا أخوان تنحرف يعني التربية عن مسارها الذي وضعت من أجله. ولذلك أنا أقول يا أخوان أنا مع هذه الظاهرة لكن باقتصاد. أما إذا انحرفت فالذي أراه إما أن تختزل وتوجه الوجهة الشرعية أو تمنع بتاتا درءا للمفاسد المترتبة على هذا. شكر الله لي الشيخ، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل ذلك في موازين حسناته. وإلى الفقرة التالية بعد صلاة العشاء، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة
ببرامج إسلامية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. أبناء الدعوية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. خيمة أبها السياحية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية.